طيبين، لحد الان ما جاي استوعب شلون حسابي الاول العالم ما عندي ثلاث لبسات نوادر. ما ادري شلون، لا مستحيل والله ما مصدق. هاي اللبسة اني ما عندي، شلون ما مصدق. وهاي اللبسة وهمين هاي ثلاثة التحت عندي، اني ما عندي. انا مستغرب والله. شحن 32 الف شدة، اجوا على عيني على راسي، ما اجوا على عيني وراسي. هذا الفيديو اقصد. خلينا نشوف. طيبين، ما اطول عليكم، بعدي ما جاي استوعب والله. حسابي الاول بالشعبية. Skip skip اكيد. شلون الدولاب؟ شنو القوانين؟ ما ادري. Okay، تقدم التصميم. Okay، بعد ثلاث سحبات ويجي لي. تمام، انا رايح ساحب ب 12، ب 12، ب 10، 34 عملة حمراء. نحتاج 10 سحبات ب 200 شدة. معقولة؟ كله مؤقتات بس ما يبين على جهة اليسار هنا. تمام. صدمة كبيرة، ها، ما توقعت والله. ثلاث مث اوبو. هلا بالحظ، يا مرحبا. ها، لا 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 تفرح. ترى اجى مضمون، كل 40 سحبة يجيك واحدة مضمون. يعني نحتاج بعد ايش قد يا الطيبين؟ نحتاج بعد 33 عملة حمراء. اول اسبوع بخمس شدات. تمام. شنو؟ تم تمديد مجموعة لفت الانتباه لأنثى. Okay، طيب، مزايات الاسبوع، كل اسبوع اسحب. ما ادري، اجمالي مكافآت سحوبات الحظ الاسبوع. ها، يعني هذا اللي راح يبقى دائمي هذا الدولاب او مدة طويلة كلش. اها، حلو. هسه ايش صار عندنا؟ صار عندنا اثنين عملتين، نحتاج بعد 32 عملة حمراء. Wow، رحلة طويلة كلش شباب. طيبة، نسيت، ثواني من وقتكم، بسونا like واحد. كل واحد يسمعنا، ما اريد منكم كل شيء غير تكبيسة like من هالسوالف. اعجبني، شكرا لكم. يلا تعال العملة. حلو، تخيل يجي mythic على اليسار، مستحيل. دائمي. طيب، اليوم هم اني وحدي. ها، اجا. Okay، مملوك 4، نحتاج بعد 30، نحتاج بعد 30. روح اترو، قدها اترو، روح. اليوم اوزع لكم شدات. همين ميني عندي اتوقع. اجا اكيد واحد اجا. يا للحظ، 7، يا للحظ. تعال. مؤقتات. هسه لو قطع من الكلاسيك. ايه، حلوه حلوه، اشكرك حبيبي. هم زين هذول عيجون. طيب حبايبنا، لا تقولون انتوا هذا مو حسابك. نعم، حسابي الاول العالم، ها هي، هذا هو الحساب. طيبين، لا، حسابي الاول العالم. 8 عندنا. Okay، طيب، ندمجهم. قسايم 36 صندوق، 1103. حلو. بعد ايش عندنا؟ هذول السوالف بعدين نشوفهم. نجي الاهم هنا. شكرا حبيبي على الدراجه. Okay، طيب، خلي نشوف. يلا، حلو، صار عندنا 9، نحتاج بعد 15. أوه أوه أوه. بعد، يلا يا قلبي. اوه يا مجموعة العميل الأنيق، يا هلا بالأنيق، يا هلا بالمرتب، بديت عيونك، نورتني يا الغالي. يعني هسه ايش قد نحتاج؟ صار عندي 4، هذول الموجود بالدولاب مملوك، عندنا 2، 10 ب 12. اوبا، اقدر اشتريك الغالي. لا، دقيقة دقيقة دقيقة، لكن نضرب عصفورتين بحجر او حجر بعصفورتين. نحتاج كم بعد؟ نحتاج بعد 11، 11 اتوقع. طيب، خلينا نشوف. بعد 11 عملة نحتاج بالضبط، 11 عملة الحمراء. أنا محظوظ، ها، عجبني حظي شباب، عجبني حظي، يعني ما أدري ليش. باقي 10 عملات. تخيل يجي ال mythic، تخيلوا. Okay. طيبين، عندي كلام بالنهاية مهم لكم، بعدين راح نحكي ان شاء الله. حلو، 15 مملوك. طيب نحن نقف عند العدد، خلي اركز لان اهم شيء التركيز، ما اريد اصرف شداته هواية زايد عن اللزوم. طيب 22 22 15، حلو، باقي بعد 7. يا الله، باقي بعد 6. لا هسه بقانا 6. حلو، هسه ايش قد بقالنا؟ حلو، بعد 5. مجموعة مقاتل الجليد السريع عندي قديم، عندنا 18. حلو، 18 عندنا. ايش قد شاحنين كنا؟ 34. ايش قد كنا شاحنين شباب؟ ايش قد شاحنين؟ معقولة كل هذني هيك رخيصات ولا مو رخيصات؟ والله اني ما ادري، نسيت. 34,000 شدة شاحن كنت عندي بس. حلو، اجا 19. طيب استرداد. بس هاي شباب طيبة، شلون شلون شلون؟ بوم، يطلع صوت. ركزوا على الصوت. يعني شنو؟ ما راح تجي؟ شكرا حبيبي، شكرا على الدراجات فديتك. طيب okay. حلو. باقي تمام، بعد 2. حلو حلو، جينا استرداد. تعال الغالي، يا ويلي، هاي جبناه. خلاص حساباتنا من اندر حسابات صار بالعالم، يعني خلاص الحساب الاول العالم. يجنن، بديت عيونكم طيبين. اخ اخ، هاي صدق قطة. كل شي جبنا، كل شي جبنا. كان عندي 36,000 او 34,000 شدة. طيبين هسه راح اقول لكم كلام مهم. 36 او 34,000 شدة، باقي 19. ايش صرفنا؟ او 16، لا 16 او 14,000 شدة صرفنا. شنو صرفنا؟ اقول لكم 3 مثكات ب 16,000 شدة. 3 مثكات، لا يا ربي مستحيل. نقول 4 مثكات، جاء غطاء الراس، لو ما عندنا كان نحصل عليه. 4 مثكات ب 16,000 شدة، وهاي لبسات نوادر. شكرا ببجي موبايل اني رجعته. لا يا ربي، ترى ما اعرف كم mythic صار عندي. فديت عيونكم طيبين الغوالي. طيبين، راح افوز سيارة المزاراتي اللي جاي جديد. راح افوز الغوالي 1، وراح اسوي سلسلة مال اسكار، وانتم تعرفون هالفيديو اللي توصلوا لي وحبايبنا. راح اختار اللي يتابعني. عندي مسلسل، نعم اترو عندك مسلسل اكيد طيبين، عندي مسلسل، اترو عندك مسلسل اكيد الطيبين، مسلسل العائلة الفقيرة على اليوتيوب بس حصريا. العائلة الفقيرة شباب، حلقات كلش حلوة ودراما واكشن وكل شيء فيها، على قناتي الثانية اسمها اترو بلس. اترو عندك قناة ثانية، هذا القناة الثاني لونها فسفوري، 4 ملايين مشترك عندي من عدد 13 مليون. قناتي انشر فيها اشياء حلوة، تضغط عليه مسلسل عائلة الفقيرة 11 10 حلقات يوميا، انشر حلقات كل كم يوم. راح اسالك، اجي اسالك من هذاك القناة همين، شنو تعرف بالحلقة؟ منو المصمم؟ منو العقيد؟ منو الشرطة؟ منو هذا؟ اسالك الا تشوف الحلقة من بداية للنهاية ومستمر الحلقات. اذا انت عندك خبرة والله هديك سيارة، ما اجبرك بكيفك. مسلسل حلو تشوفه من الحلقة الاولى، شوفه من الحلقة الواحد للحلقة الاخيرة، بعد ما جاي الاخيرة، بس انت تشوفه كله. من شفتك على ذاك القناة مخلي like مشترك ومشاهد الحلقة يبين عندي، راح اسالك. لو حتى مشاهد ما مشاهد انا راح اسالك. شنو بالحلقه، شو اسمه، منو كان، شو صار، ايش ما صار، ما ادري شنو. اكيد لازم تشاهد كل الحلقات. فوزت اثنين هيك، ورجعوا شوفوا القناة اذا تحبون، ومسلسل حلو، واحبكم موت. اسم القناة اتر بلس. طيبين، اتمنى عجبكم الفيديو. لا تنسون ال like لهذا الفيديو. اذا قدرنا نوصل هذا الفيديو 60 الف like كافي، اكون مشكور لكم. اذا ما وصلنا همين مشكور لكم. طيبين، ونحبكم، وراح ابلش افوز royal pass ات همين على قناتي الثانيه. والله خلي ابلش افوز هنا. وين جوالي؟ داخل الصوره. تعال طيبين، يلا على الحلقة الجاية راح افوز اثنين royal pass من يجون صناديق. طيبين، احبكم موت، شكرا لكم جميعا، واشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامه.